السلام عليكم. الله ما شافه بالعين عرفه بالعقل، عبارة دائما نقولها، وكنت دائما أسأل نفسي شلون عرفه بالعقل؟ ممكن بالعقل وحده بدون أي نصوص دينية أو تاريخية نقدر نعرف خالق هذا الكون وصفاته؟ وقدرت ألقي استدلال منطقي اسمه الاستدلال بالخلق. زين، شنو يعني الاستدلال بالخلق؟ بتبسيط هي خطوات منطقية بسيطة لإثبات وجود خالق للكون، تبدي بمقدمتين ونتيجة. المقدمة الأولى: الكون وجد بعد أن لم يكن موجودا. المقدمة الثانية: كل ما وجد بعد أن لم يكن موجود جاء من مسبب قبله. النتيجة: الكون نفسه هو سبب جاء من مسبب قبله. المقدمة الأولى: الكون وجد بعد أن لم يكن موجود. أولا، كل ما حولنا وجد بعد أن لم يكن موجود. يعني شنو؟ من المشاهدة والحس نشوف شغلات تجي ما كانت موجودة قبل، مثل الآلات والبنايات والنباتات والحيوانات والناس. ومن علم الجيولوجيا هم عرفنا أنه أنهار وجبال وقارات ما كانت موجودة وصارت. ومن دراسة الانفجار الأكبر بيج بانج نفتهم أنه المجرات والكواكب هم كانت موجودة في وقت ما وبعدين انوجدت. زين، بس الكون نفسه ممكن يكون أزلي ولا موجد له، يعني على اعتبار أنه الانفجار الأكبر صار ورا ما ضربت بالأمثريد، ومو هذا اللي سوى الكون. صحيح، في الماضي والحاضر أكو ناس يميلون لهذا الاعتقاد. هنا اسمع جواب عالم الأحياء إدوارد كاسل لما رد على اللي يدعون بأزلية الكون. قال: ولكن القانون الثاني من قوانين الديناميكا الحرارية يثبت خطأ هذا الرأي الأخير، فالعلوم تثبت بكل وضوح أن هذا الكون لا يمكن أن يكون أزليا، فهناك انتقال حراري مستمر بين الأجسام الباردة والأجسام الحارة، ومعنى ذلك أن الكون يتجه إلى درجة تتساوى فيها جميع الأجسام وينضب منها معين الطاقة، ويومئذ لن تكون هناك عمليات كيميائية أو طبيعية، ولن يكون هناك أثر للحياة نفسها في هذا الكون. ولما كانت الحياة لا تزال قائمة ولا تزال العمليات الكيميائية والطبيعية تسير في طريقها، فإننا نستطيع أن نستنتج أن هذا الكون لا يمكن أن يكون أزليا، وإلا لاستهلكت طاقته منذ زمن بعيد وتوقف كل نشاط في الوجود. وهكذا توصلت العلوم دون قصد إلى أن لهذا الكون بداية. حلو، ديناميكا الحرارية شنو؟ هسه أنا افتهمت. زين، خلي أشرح لك بأسلوب ثاني. الكون متكون من مجرات، والمجرات متكونة من نجوم وأجرام وغبار كوني، وكل نجمة مثل استكانة شاي. إذا دخلت الغرفة ولقيت استكان شاي مصبوب وحار، ايش راح تقول؟ أكيد راح تقول هسه صبوه أو قبل شوية، ولا يمكن أن يكون الاستكان مصبوب من قديم الزمان، لأنه بكل بساطة بعد حار. ونفس الشيء النجوم بالكون بعدها حارة، والطاقة اللي بيها تتوزع بين الأجسام الحارة والباردة، وبمرور الوقت تفقد طاقتها وراح توصل لوقت وتنطفي. ولو كان هذا الكون أزلي لوصل إلى أعلى درجة من التوازن من زمان وبرد مثل استكانة شاي. طخت. واكو سبب ثاني ما ذكر العالم، وهو توسع الكون بشكل مستمر من الانفجار الكبير ولحد هذه اللحظة. ولو كان الكون مستمر بالتوسع من الأزل كان وصل أقصى اتساع ممكن يوصله من زمان، وأصلا كان المادة اللي بداخله تبددت. زين، شلون عرفوا الكون دا يتوسع؟ شوف يابا، إذا جسم مضيء في الفضاء دا يبتعد عنك راح لونه يميل للأحمر، لأن الطول الموجي للضوء مالته دا يتمدد ويزيد. ولكن إذا دا يقترب عليك راح يكون لونه يميل للأزرق أو البنزرقي، لأن الطول الموجي دا يقصر. فاكو عالم اسمه إدوين هابل اكتشف انه الضوء اللي دا يجي من المجرات لونه يميل على الأحمر، فاكتشف انه كل المجرات دا تبتعد عن مجرتنا وعن بعضها بنفس الوقت، واثبت انه الكون دا يتوسع. فبالنتيجة كل شيء يتوسع كان إلى نقطة بداية، وعن طريق هذا الاكتشاف بلش العلماء يدورون أكثر إلى أن توصلوا بعده الانفجار الأكبر. هسه أثبتنا الكون بداية. أصب لك نجمة ويانا، مجرة حارة هسه ونمخضريها. يلا صب. المقدمة الثانية: كل ما وجد بعد أن لم يكن موجود جاء من مسبب قبله. هذا يسموه مبدأ السببية، وأصلا بدون هذا المبدأ تتعطل حياتنا بشكل عام. ويليام لين كريغ بروفيسور الفلسفة الأمريكي يقول عن هذا المبدأ: أولا وقبل كل شيء، إن من لب الواقع الحتمي أنه لا يمكن لشيء أن يوجد من لا شيء. إن اقتراح ظهور الأشياء إلى الوجود ببساطة بدون أي سبب هو إلغاء للتباحث الفلسفي الجدي والالتجاء للسحر. يعني إذا ما راح نقبل مبدأ السببية ونقول إنه الممكن للأشياء تظهر من نفسها، معناته راح نفتح كشك يم عباس. ثانيا، إذا كانت الأشياء تستطيع فعلا أن تأتي إلى الوجود بلا سبب ومن لا شيء، فيصبح من المتعذر تفسير كيف يمكن حقا لأي شيء وكل شيء ألا يأتي إلى الوجود بلا سبب ومن لا شيء. يعني إذا ممكن الأشياء في الكون تجي من غير مسبب، ليش ما أصبح الصبح بحضني $1,000,000؟ أخيرا، إن المقدمة الأولى مصدق عليها بشكل مستمر في خبراتنا، فلدينا بالتالي أقوى الدوافع لقبولها.
يعني ابن أختك من ضربته علابية وقال لك منو ضربني، قلت له ما حد ضربك، ما صدقك، تريد العلماء تصدق؟ أكو طريقة أحلى، وهي طريقة وضع كل الاحتمالات وشطب الاحتمالات المستحيلة وإبقاء الاحتمال المنطقي. والاحتمالات هي: العدم أوجد الكون، الكون أوجد نفسه، الكون له موجد. العدم أوجد الكون، العدم هو لا شيء، لا وجود له، ومن لا وجود له لا يمكن أن يوجد شيء. بس ممكن واحد يقول يمكن أن يخلق الكون من العدم فيزيائيا. هذا مو جواب سؤالنا، لأنه جواب على سؤال شلون انخلق الكون، مو من خلق الكون. خلي أوضحها لك. يعني إذا أجا واحد وسألك شلون بنيت بيتك، تجاوبه من الماكو بنيته، جواب مقنع. ولكن لو سألك منو بنى بيتك وجاوبته الماكو هو، أو لا أحد أو لا شيء هو اللي بنى بيتي، هنا ممكن يخابر لك على الشماعية. الكون أوجد نفسه بنفسه أيضا مستحيل عقلا، لأن الحادث لا يكون سببا وعلة لحدوثه، فلا بد من سبب خارج عنه لحدوثه. أو بمعنى أصح، الكون كان قبل وجوده عدما، ولا يمكن للعدم أن يوجد شيء، مثل ما وضحنا بالاحتمال السابق. لكن ممكن يجي واحد ويقول ممكن أن قوى الطبيعة والجاذبية هي التي أوجدت الكون. الجواب لا، لسببين. الأول، هذا يعني أن الكون ما اجى من نفسه، ولكن قوانين الطبيعة والجاذبية سوته، ولأن الطبيعة والجاذبية من جنس هذه الموجودات التي وجدت بعد أن لم تكن. شنو يعني؟ شوف يابا، قوانين الطبيعة والجاذبية جزء من هذا الكون، وجدت مع الانفجار الأكبر في جزء صغير كلش من الثانية، تحديدا ب10⁻43 للثانية، وفي درجة حرارة 10⁻36 كلفن. يعني قوانين الطبيعة قبل هذا الجزء الصغير كلش من الثانية من الانفجار الكبير ما كانت موجودة، ولو كانت موجودة ما كان حدث الانفجار الكبير أصلا، وهذا متفق عليه بين العلماء. فهي حادثة ومخلوقة، ويبقى السؤال قائم: من أوجد الجاذبية والطبيعة؟ وصلنا النتيجة أن لهذا الكون موجد وخالق، ولهنا يوقف هذا الاستدلال. زين، منو خلق هذا الخالق؟ الجواب: مو شرط ينطبق هنا مبدأ السببية. شلون بالله؟ شكلك ما فهمت قانون السببية صح، لأن قانون السببية يقول كل شيء وجد بعد أن لم يكن موجود، إذن لا بد له من موجد، وإحنا أثبتنا أنه الكون لم يكن موجود، وأنه وجد فلازم يكون له موجد. أو بمعنى أدق، هي أن لكل حادث سبب وليس لكل شيء سبب، وهذا الفرق جدا مهم. لأن مثلا إذا اجيت ولقيت القنفة مو بمكانها راح تقول منو حرك القنفة، بس إذا اجيت ولقيت القنفة في نفس مكانها ما راح تسأل منو ما حرك القنفة، إلا إذا تريد تدور مشكلة ويا المرة. فلازم تثبت أول شيء أنه هذا الخالق ما كان موجود وبعدين انوجد حتى تقدر تطبق عليه قانون السببية، مثل ما سوينا ويا الكون، مو بالعكس. ولا يمكن عقليا أو علميا إثبات أن هذا الخالق لم يكن موجود وأنه وجد بعد ذلك، أو كان له بداية وأنه محدث وليس أزلي. أنت قلت مو شرط، يعني إذا ما نقدر نثبت لشيء بداية مو معناته يكون ما عنده بداية، وعلى أساسه راح أقول مبدأ السببية تمتد إلى ما لا بداية. هنا الجواب: ما كان نوجد شيء بالأساس إذا قلنا هيك. يعني شلون؟ لأن إذا كان كل مسبب خاضع للسببية لتطلب أن لا يفعل سبب إلا بعد فعل المسبب قبله، وأن يستمر التسلسل إلى ما لا بداية، وبالنتيجة لن يحدث أي سبب نهائيا. هم افتهمت؟ زين دعافس، جيب الدومنة. أصنيف له عادي. إذا رتبنا 20 صاي دومنة بحيث من يوقع اللي بعده، الدوشيش راح يمثل حاضرنا، هذا الدنعيشه، وأول صاي راح يمثل الماضي أو البداية. هنا صاي الدومنة صار هو مدفوع من قبله، سبب لما قبله، وهو الدافع للقدامه، مسبب لما بعده. وكل صاي يحتاج ثانية حتى يوقع، نقدر نقول الدوشش ياخذ 20 ثانية حتى يوقع. زين، إذا سويناها 1000 صاية، 1000 ثانية. زين، إذا كانت مليون صاية، مليون ثانية. زين، إذا كانت مليار صاية، مليار ثانية. زين، إذا استمرت صايات الدومنة إلى ما لا بداية، شو وقت راح يوقع الدوشيش؟ ما راح يوقع أبد. بالضبط، يعني لو كانت السببية ممتدة إلى ما لا بداية لما حدث أي حدث، فلا بد أن هناك مسبب لما بعده لم يكن سببا لما قبله. وهذا يعني أنه يختلف عن صايات الدومنة، ما تنطبق عليه لا قوانينها ولا سببيتها، وأنه له إرادة حرة اختارت متى يدفع أول صاية وكيف. أي أنه لن تكون أنت وأنا والكون كله موجودين إذا ما كان هذا الخالق الأول موجود بالأساس، وهذا يسموه دليل منع التسلسل في المؤثر. زين، من الاستنتاجات شنو صفات هذا الخالق؟ أولا، هو خالق لهذا الكون. 2، لا يمكن أن يكون مخلوق مثل ما شرحنا بمثال الدومنة. 3، بالنتيجة لأن ما له خالق لا بداية له. 4،
له إرادة ورغبة حرة بأن يوجد هذا الكون. 5. وهو قادر وقوي ذو قدرة هائلة تستطيع التحكم بهذا القدر الهائل من الطاقة والكتلة. 6. عليم يعلم متى يتدخل بأي جزء من الثانية كي يخلق القوانين كي لا ينهار النظام. وهذا ينطبق على أسماء الله: الأول، المبدئ، الخالق، العليم، الخبير، العظيم، الواجد، الصمد، القادر، المقتدر. زين، هل استدل الله بهذا المنطق لإثبات وجوده؟ الجواب نعم. بما يخص مبدأ السببية، الله سبحانه اختصر الاستدلال بسؤال تهكم يثير العقول ويخليها تتفكر بعمق: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. وفيما يخص اكتشاف وتوسع الكون اللي كان بذرة لاكتشاف الانفجار الأكبر، الله أرشدنا إلى بقوله: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. وبخصوص الانفجار الأكبر نفسه وتكون الحياة على الأرض، الله أرشدنا إلى بالآية الكريمة: أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. الله سبحانه يريدنا نشغل عقولنا للاستدلال عليه، وبدليل آيات اللي ذكرناها وآيات كثيرة تأمرنا بإعمال العقل. لا، والأكثر من هذا، اللي فقد عقله كالمجنون أو فاقد الوعي أو اللي عقله غير مكتمل كالطفل لا تكليف عليه وما عليه حساب حتى نفهم شنو قيمة هذا العقل عند الله. هسه منا ورايح من تسمع عبارة الله ما شافوه بالعين عرفوه بالعقل، صار عندك الإثبات. والسلام عليكم.